Salam alaikum. Voilà une autre vidéo à propos logiciel Ipanet. Inch'Allah, nous allons traiter deux cas de Urtubena en ce qui concerne le lotissement il y a 353 je pense hectares. Voilà. إلا شبهتوا les vidéos précédentes voilà تلقاو أنه il a déjà fait زعما traçage sur l'AutoCAD et زعما دوزاتو لي بانيت grâce à l'IPACAD. Voilà, il a aussi شفنا لي نوع donc ils ont des altitudes voilà donc des altitudes et des longueurs très bien. Voilà نشوفوا دابا nous allons traiter de la simulation de la lotissement هذه. Voilà en bref on va voir des choses زعما اللي très خصهم يكونوا ضروري في هذا الريزو داوبي. Voilà premièrement عندنا واحد لا prise كاينه عندها في 550 متر غاديه لواحد لو بوين واحد لاباج اخرى كاينه في لو بوين كاينه في لاتيتود بليتو لاتيتود باردون لاتيتود 519. دونك عندها واحد لا شارج سكيفي دونك داكشي يكون غرافيتير ما عندناش مشكل. مي هنا ملي كنجيو لهاد لاباج باش ندوزو لهاد الريزيرفوار باردون مشى باش ندوزو هاد الريزيرفوار اللي كاين هنا. فوالا خصنا ان بومباج باسكو هنايا الا شفنا هنا لاتيتود المهم ما كاينش لاش تشوفو عاوتاني بلون دو ماس في لوتوكاد. الا شفنا لاتيتود هنا سي بريسك 560 510 وهنا تشوفو شي بوان قريب كاينه 517 دونك كاين واحد لا ليني ديال 60 متر دونك خصنا البومباج غوفرمون غاس دي بومب. دونك الا تبعنا واحد الحاجه اخرى نشوفو دونك باش نشوفو هاد الريزو هذا دونك خاصنا نديرو واحد سيمولاسيون هاد الريزو هذا افون صح خاصنا نديرو واحد لا افون سكو نو زالون تريتي في هاد لو كاو هو انه غنديرو واحد لا سيمولاسيون. دونك غنديرو واحد الكورب كارactéristique ديال لا بومب on va traiter les vitesses ou les pressions في les nœuds donc selon les règles de l'art و دي بروبليم اللي خصهم يكونوا زعما اللي تيكونوا زعما في لا سيمولاسيون. بون فوالا ديجا عندنا هنايا دونك اول حاجه غنبداو هي غنمشيو نديرو واحد السيمولاسيون زعما دونك بحال ما كاين والو. فوالا الريزو نديرو ان سيمولاسيون la simulation a échoué. Donc on a déjà le nœud 6 n'a pas de connexion de réseau. Donc un nœud, comment dirais-je, un nœud isolé. Donc on cherche le nœud 6, rechercher, voilà. Donc le nœud, on doit le supprimer. Oui. Tu vois donc le nœud reset. فوالا افون قبل ما نبداو بغيت نوريكم واحد الحاجه هي قبل ما دابا الاخت انها دارت ريزيرفوار هنايا دونك سي بيان باسكو دارت واحد زعما خدات لو بوين هو زعما كوم كوا باش ناخذو زعما نبروفيتيو من لا شارج. قبل ما نبداو الا كنتو ما عارفينش كيفاش فينا تاخدو لو بوين كنجيو للبروجي بروجي نو رابور graphique كنمشيو لي courbe de niveau le paramètre altitude ok accepter كنديرو نكبرو شويه انترفال ايكو نديرو هنا 570 550 530 520 accepter. فوالا الى لاحظنا هنايا دونك عندنا واحد لا دينيفلي غاديه وعندنا واحد بحال قلتي هنايا عندنا واحد لاتيتود سوبيريور 560 وغادي هنايا بين 550 و 570 وهي غادي نازله دونك لا دينيفلي عندنا غادي هكا دونك لو شوا ديال سميتو ديال الريزيرفا ايتي بيان زعما شوازي
سوف كو كون كان يكون حسن كون درتو في هاد لو بوين هذا. مي الا شفنا في ديليميتاسيون ديال هاد لازون غادي راه سيتي نوتر زعما سيتي نوتر زعما ماشي داخل ما داخلش عندنا في سميتو في اللوتيسمون ديالنا. دونك تري بيان. المهم ما عليناش، اون فا اون بروفيتي زعما. فوالا غنديرو واحد لا سيمون. دونك بروميير شوز غنديرو غنمشيو اول حاجه لي كورب. كورب الا لاحظنا لا دينيفي من هنا ولهنا راه كاينه شي بريسك 70. الوغ اون فا كريي اون كورب دو نيفو، كورب ديال كاركتيرستيك لا بومب غنسميوها 1 دي بي. الا شفنا لو دي بي اللي غيدوز من هنا سي بريسك 200 ملم. قبل ما نبداو هاد الحاجه دي باردون غنمشيو للبارامتر دو بروجي. بار ديفو on va mettre parce que الاخت راه حسبات لي دوموند اون زعما لي بوزون اون نو خرج واحد دي بي دو بروجي هو بليتر بار سكوند. دونك اون فا زعما نتبعو داكشي اللي دارت. اون فا شوازير لتر بار سكوند. دونك انت في الاول ما حسبتيش لتر بار سكوند. داكور. درتي ويزباغ. فوالا بروبريتي diamètre maximal niveau pas longueur du tuyau نديرو 100 نديرو كون 50 ماشي مشكل. هادشي غيخدوها بار ديفو شي حاجه ماشي شي حاجه. diamètre ديال التيو on va choisir 64. 64 راه ديجا قلت لكم انه نورمالمون كنديرو 53.6 هو لو diamètre انتيريور. مي سي با غراف زعما سا فا با كري دو غون زعما دو غون ديفيرونس زعما اونتر سا سا. شوف 64 هو لو diamètre minimal qu'on doit planter زعما ولا qu'on doit projeter dans un lotissement. on peut pas زعما projeter واحد لو diamètre au-dessus ديال 64. غادي مفهومه. فوالا accepter. hydraulique idée c'est bon. ok projet par défaut calage c'est bon. on va créer هذا غنديرو presque 200. المهم هنا الديبي كنديرو الديبي اللي خصنا يمشي لسميتو اللي خصو يمشي لسميتو هو نقولو دوموند زعما البوزون اون نو ديال لوتيسمون نديرو 400 لتر بار سكوند. لا هوتور قلنا 70. حنا اون فا فير واحد 50 65 75. داكور. فوالا لا كورب ديالنا. دونك هادي لا كورب. فوالا اوكي. غنمشيو للريزيرفوار. الا لاحظنا هنايا فوالا مادام راه كيغلطي في هذا دونك غنكلابي روتور بحال غير الفا زعما في باسي لو باسا وكيحبسو من هنا. دونك تنقول انا ما خصكش دير ان كلابي روتور فومي حيت عندك ديجا لا شارج كي قلت لك قبيله. لا شارج راه غاديه من هنا حتى لهنا سكيفي ما عندكش مناش تخافي من الريزيرفا. دونك يسيفي دير واحد لافان زعما هاد لافان ما كاينش لا ريزون باش ديري زعما كلابي اونتي روتور باسكو ملي غنشوفو لا سيمولاسيون هذا هو المشكل اللي وقع لك في داك لا سيمولاسيون هو الغلط هنا. دونك يسيفي دير واحد لافان comme ça il se ferme زعما في le moment ديال لي زونتروتيان وكذا. كلابي اونتي روتور جو بونس با. بون سي بون سينو حيت الا درت هاد كلابي روتور هنا يعني بحال هاد الشيء اللي بروجيتي دابا هنا دونك راه الماء فا با باسي من الريزيرفوار لهنا دونك فا تيتر ستوبي هاد لورغان. سينو هاد لا شارج هنايا راه ما غيمكنلهاش تفوت ديال الريزيرفوار هنا راه قل من الريزيرفوار. دونك مكاينش لاش امتى غدير هاد كلابي اونتي روتور. فوالا فين غديري غتجي حتى لهنايا غتجي حتى لهاد الريزيرفوار حتى لهاد لي بومب حيت كيما كنعرفو ان كلابي روتور سي ان اورغان دو سيكوريتي اون سيكوري زعما دوك لي بومب. فوالا الفون امبلونتي لي كلابي اونتي روتور ولا بالون اونتي بيلي تي فوا. دونك هنا خصك ديري. المهم ما نديروش. المهم هذاك تسمعيه فان المهم شي زعما ما عندهاش زعما شي ديفي زعما شي زعما واحد زعما كتاثر في لي ريزولتا اللي خرجوا لنا. ان اورغان غتشوفها لو بروجيتي ايسي وصافي. فوالا دونك باش نخليو ما نضيعوش الوقت غناخدو غنمشيو لهاد كلابي اونتي روتور. اون فا ما غنديرو ليه اوفير ما نديروش كلابي اونتي روتور ندير اوفير. فوالا زعما راه خدامه بحال ما كاينش. المهم كاين وصافي. فوالا شنو خاص دونك نشوفو لا كود ديال الريزيرفوار. vous avez choisi دونك نتبعو معاك
diamètre 20, niveau maximal 15, niveau initial 1. C'est bon, tu vois, on va lancer la simulation. On va voir ce qui arrive. La pompe a été définie dans une courbe caractéristique, sans caractéristique. Voilà. نسيت ما درتش واحد الحاجة. المهم في الشرح نسيت ما المهم حنا راه ديفينينا ديجا كورب دو نيفو. كورب دو نيفو فوالا. غنجيو لا بومب ديجا سميناها كورب دو نيفو. إلا تبعتو معايا كورب دو نيفو سميتها 1. دونك غنجيو نديرو هنا 1. Ouais, on va lancer la simulation. Oh, voilà, la simulation a réussi. Voilà, ok, je m'excuse. Donc les pressions, إلا شفنا لي بريسيون غنلقاو أنه عندنا دي بريسيون اكسيسيف في هاد لا زون. سي نورمال باسكو قلت لك أنا لا دينيفلي بين هنا وهنا شي 60 متر، وهنا كاينه شي 17 وهنا كاينه 60، دونك شي 60. وهنا سي بون اونتر 20 و 30 سي بون سي بون سي بون سي بون. تيبقى لنا المشكل هنا وهنا. دونك اش كيبان لي انايا اون دوا بلونتي واحد الاورغان، واحد ريدكتور دي بريسيون هنايا كوم سا غينقص لينا لا بريسيون في هاد لا زون هادي. دونك فوالا. وقبل من هادشي راه كيبان لي انه في الريزو ديالك اللي شفنا حنا نقربوا لهاد لا زون راه با لا بين ديري ان ديامتر ديال فوالا ان ديامتر ديال 200 هنايا، ديال 200. نقول 200 علاش؟ حيت ديجا البيرتشارج عندك هنا، ديجا البيرتشارج 1 متر، وديجا عندك لي بريسيون اكسيسيف. دونك خصنا نهبطو سميتو نديرو 141 نديرو 100. شوفوا بحال هنايا عاوتاني 141. علاش ما كيبانش ليا 141 خصو يدار؟ فوالا هنا كله. علاش؟ حيت البيرشار، شوف البيرشار 0.80 خصك تصغريه ديري 64. اون فاسي زعما نشوف عقلي لا 0.84. فوالا 1.35 درنا لو ديامتر مينيمال ومازال حنا في لا مارج ديال. دونك خصني البيرشاج ما خصهاش تكون تفوت 10 متر بار زعما 1 كيلومتر، ولكن حنا راه مازال زعما لي بيرشاج سون فابل، فهمتيني. دونك انا اللي غننصحك به هو انه لي ديامتر اللي تبدي بهم في واحد سميتو في ان لوتيسمون هو تبدي ب 0.64 في كلشي. دونك هنا راه نبدلو فهادشي كله زعما 64. ايوا دابا نبدلهم بحاجه بحاجه. المهم انا ديجا قديش ان برودكت قديش واحد هادشي كامل انا بدلته ايوا دابا ندير هنا باغ اكزومبل. هنا عندك شي الى عاقل مزيان الديامتر ديال 360 فوالا اكزاكتومون 360. مازال البيرشارج 1 كواسير، وديجا عندك هنا لي بيرشار زعما لي بريسيون عندك طالعه في هاد لي بوين هادو. دونك اون ريدوي لي ديامتر كوم كوا او ميم طون اون غارد ديك لا مارج ديال سميتو ديال الفيتاس اونتر 0.5 و 2 متر بار سكوند فوالا 2.5 ماشي مشكل. فوالا ها حنا درنا هادي بون. ايوا دابا نبدا نبدل انا لي ديامتر وكذا. فوالا كاين واحد المشكل هنا اخر، سي كو كتلاحظوا هنايا عندنا ان بوين اون روج كوم كوا راه بريسيون فايته 50 متر. دونك غنديرو غنكليكي عليه غنلقاو فوالا لاتيتود ما داخلاش في هاد لو بوين. سكيفي داكشي علاش كنديرو بارامتر بار بروجي بار ديفو بروبريتي لالتيتود. فوالا لالتيتود اللي خصك تدخلي في ان بروجي. باغ اكزومبل هاد البروجي هذا كتلعب لالتيتود ديالو بين 520 و 570. كديري واحد لا مويان وهي اللي كتدخلي في لالتيتود دو نو. كوم كوا انه الا كان شي نو ديجا ما دخلتيش لالتيتود ديالو والدوموند دو باز هو الا انترودوي اوتوماتيكمون. شوفوا دونك اكسبتي. هنا ما غاديش تدخل حيت ديجا بدينا البروجي. هذه كدير اول حاجه كدير هاد لافاز ديال دوني بار بروجي. غنديرو شي اللي شفنا هنايا 33 34. دونك اون فا ميتر 33 صافي 33 5 دونك ici زعما
Voilà simulation. Et voilà. Là, 500. Pardon. J'ai oublié 533. Voilà. Et on joue. Donc la pression عندنا 47 زعما بحال بحال خوتو هنايا. انا ديجا قديت واحد. طونطاتيف ناصر. سيمولاسيون ريوسي. فوالا. بقاو لي هاد لي بوين ما قدي زعما عييت ما بدا نبدل في لي ديامتر. دونك كيسيفي تبدلي لي ديامتر هنايا راه غادي تبدلو. ديري 64 في كلهم. هاد لا زون هادي ديجا قلت لك درتها ان بتي اورغان اللي ها هو ان بتي اورغان درت فوالا. كانت هاد الترونسون هذا لاصق بين هنا وهنايا. انا فوالا جي كري ان نوفو نو درت ليه لا نورمالمون خصني ندير ليه لاتيتود ديال هذا فوالا. هو يكون سون لاتيتود ماشي مشكل، ما عنديش مشكل اصلا حيت هو ديجا تيموان فوي. دونك غندير ليه 520 غيولي مزيان فوي. دونك ماشي شي حاجه هذا فوالا. حيت كانت عندي لا بريسيون هنايا زعما لا بريسيون في لي بوين في لي نو كانت 70 اونتر 66 65. دونك خصني نهبط ديجا على 60 سكيفي لا كونسي اللي دخلت في هاد لورغان ديال سميتو ديال ريدكتور دو بريسيون. ها هو درت ليه ديامتر 20 200 ريدكتور دو بريسيون كونسيني 15. انا بغيتو ننزل ب 15 متر في لا بريسيون ديالي. سي سامبل. فوالا كومون لو كري كنديرو فوالا كيما قلت لكم. اون كري ان نوفو نو هنايا. الا جينا لهنا هاد الترونسون هذا كيبدا بين 900 هذا وغادي نشوف هاد لي نو سميتو لو نيميرو 2. دونك غنمشيو للترونسون ونقولوا ليه كتبدا من نيميرو 2. فوالا ها هو كيسق هنا وكنجيو لهنايا كنكريو واحد لافان فوالا كنقولوا ليها ريدكتور دو بريسيون لا كونسين 15. كنديروا ليها 200 حيت عندنا ديجا لي ديامتر ديال 200 هنايا. اي لا سيميلاسيون ريوسي. فوالا فوي كتهبطي عاوتاني. المهم انا بدلت هنايا وكنبدل تنشونجي حتى لي ديامتر هنايا. دونك يسيفي تشونجي لي ديامتر حيت قبيله شونجيتو نتا هنا. فوالا انا اللي شونجي هنايا شونجيت بواحد كومسا بقيت عندي. سينو راه خصك علاش قلت كي الفو زعما شونجي لي ديامتر باسكو هنايا مشينا ناخدو اكزومبل. ناخدو شي اكزومبل هنا هذا ديجا مزيان ديجا فوالا. ان اكزومبل كونكري هنا ديجا 76.8 ولا بيرشارج 0.29. الوغ علاش ما تهبطوش ايكونوميزيو ونهبطوه حتى ل 64 فوي. هنا كلشي دونك هادشي كاملو 64 فوالا. ديجا لا بريسيون هنا ما كايناش هنا بيرشارج هنا 76 مزيان 01 مزيان. هنا كاين شي وحده اللي 76 هنا هابط خصو يهبط. دونك انا فو ميو قلتلك تبدلي ليها بحال هذا زيرو ديجا بيرشارج 0.06 ولا فيتاس 0.06 او موان نهبطو ل 64 لا بيرشارج كتهبط كطلع و ميم طو كنيكونوميزيو في البري ديال التويتري و لا ميم شوز هي انه لا فيتاس حتى هي كطلع. دونك ديجا عندنا لا بيرشارج راه ديجا عندنا لا بريسيون اون 30 و 40. دونك راه سي لارجومون سيفيزون بوغ ان لوتيسمون ديال اير بلس 2. دونك زعما واحد الموبل ديال اير بليتو ان موبل ديال لي موبل ديال اير بلس 2. دونك جي شونجي هنا الديامتر سينو فو بوفي زعما تبدلي لي ديامتر كاملين وما يبقى لك حتى شي ما يبقى لك زعما حتى شي كيفاش تغيدوي لو ديامتر
يعني كيبقاش لنا لا سوليسيون ايكونوميك. كنجيو عاوتاني هنايا كديري كونسيم اخرى كومكوا 20 اتسيتيرا. شي هما قاعدين كينقصو صافي. راه يسيفي تبدلي الديامتر هنا راه غيتنقصو كامل، حيت اون فوا كتهبطي باغ اكزومبل بحال هنايا بيرشارج كبيره شويه مزيان بحال هذا بيرشارج هبطي 64 هبطي 64 دونك 64 ديجا البريسيون غادي البيرشارج غيطلع ليك، و هادشي كامل جبتي هادشي كامل راه تحسب لك هنا. علاش خرج لي عاوتاني هنا مزيان؟ انه جينا لهنايا، جيت لهنا بدلت كامل فوالا، حيت الا لقيتو الا قلبنا هنايا غنلقاو انه الديامتر ديال هنا ديجا 358 انتيريور هذا فوالا اللي ديال 360. نجي هنا نلقاو ديجا انني راه بدلتو فوالا جي 141 ومازال بيرشاج يلا 1.60. شوفوا هادشي كاملو راه اثر ليا ديجا على لا بريسيون هنايا، ديجا اثر ليا على لا بريسيون هنايا. وهادو اللي هنايا حتى هما راه كيبان ليا انه الا كانوا عندك بيرشاج حتى هي هابطه بزاف. ديجا كبيرشاج دابا مزيان 200، حيت بدلتو انا قبيله. الا قلبتي في هاد الفيشي الثاني غتلقاي انه 360 300، دونك راه سي با ايكونوميك. بون لا كيسيون ديال تلعبي بيرشارج و لا بريسيون فيتيس فوالا. دونك هادشي راه مزيان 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 فهمتي. كيبقاو دي بوين خصني نبدل هاد الديامتر هادو راه صافا مزيان. سينو راه ديجا كريت واحد ريدكتور دو بريسيون حتى هو هنايا، هو اللي هبط ليا لا شارج عاوتاني فوالا. جو مي ايسي درت له واحد الكونسين ديال 8 فوالا، درت ليه واحد 8 كونسين 8. سينو غنزيد شويه هنايا، غنزيد نطلعو ندير ليه شي 12 15 غيهبط هادشي كامل فوالا. المهم بلا ما نضيعو الوقت انا ديجا كري لا سيميلاسيون ديالنا الى ريوسي فوالا. دونك الريزرفوار مزيان. كيبقى لينا واحد الحاجه لانه هي كنمشيو نديرو كور دو موديلاسيون. اون كور دو موديلاسيون باردون قبل ما نهضروا على الكور دو موديلاسيون حنا ما حدنا حنا في لي ديامتر. دونك هنا هذا سي ان ديامتر دو لاديكسيون هذا كنكالكوليو اون اوتر مانيير. هو ما كنجيوش نحطوه ديريكت، كنديرو ان ديامتر زعما ايكونوميك اللي هو كنخدموه بهذا الطابلو هذا. كنديرو لي ديامتر هذا سي با زعما اكزومبل ديال زعما سي با ان كالكول ديال هذا الاكزومبل هذا، مي ان اوتر اكزومبل كنديرو الديامتر اللي عندنا كون بو زعما بروجيتي في داك كذا. ايوا نورمالمون ميمكنش لي ندير 90 64 كذا، دونك كنبقى كنضيع الوقت. كنشوفوا الديامتر اللي يمكن لينا انهم يهزوا داك الديبي ترونسبورتيو داك الديبي او ميم طون راهم فالاب. كنديروا لي بري باغ متر لينيير فوالا. كنديروا كو توتال شنو هو البري يونيتير ديال 1 متر لينيير فوا لو لينيير كامل راه هو كيمكن تحسبوا من هنا. الا جينا نكليكيو على هاد الكوندويت راه ديجا عندك لونغور 100، يعني غنجمعو هادشي كاملو شوفوا هذا شحال اللونغور ديالو. دونك هذا راه ديجا اللونغور ديالو ماشي هي هاديك اغفوار داكوغ سو كاينه. دونك هاد اللونغور ديالو ماشي هي هاديك، دونك انا جو بونس كو كتر من 100. انا جو تخافي زعما بليكزومبل ديالك انا ما جو زعما ما شفتش مزيان فوالا. هذا راه ديجا عندك هنا 100، دونك هذا تكون شي 1 كيلومتر لا 2 كيلومتر. هذا الترونسو هذا ما ليناش كنديرو ديجا دا ان بري يونيتير بار متر لينيير. دونك كنضربو لي لينيير ديالو في لينيير زعما لينيير متر فوالا بري يونيتير كيعطينا هذا ديجا هذا بار مليون دو ديغام. شوفوا كنكليكو كاملين كنحسبهم كاملين. هنا كنمشيو نحسبو لا فيتاس ديال ليكولمون اون فونكسيون ديال الديامتر.
la section كذا ديجا عندك الديبي كون دو ترونسبورتي في داك الترونسون هو اللي درنا قبيله في لا بومب هي 400 دونك هذاك الديبي دونك لا ريغل دو كونتينيتي كي كتساوي لا فيتاس فوا لا سيكسيون ديجا لا سيكسيون عندنا لو ديامتر وكنديفيزيوه على كنديرو لو ديبي ديفيزي على لا سيكسيون كيعطينا لي فيتاس فوالا لا فيتاس هي اون فونكسيون ديال الديامتر دونك اون لا كالكولي بير شارج اوسي فوالا كنديرو داسي ويزباغ 1,1 هي لا ماجوراسيون ديال لو بير شارج سانغولي دوك لي زورغان كاملين كنديرو 10% داكشي كندير 1,1 كنحسبو ديك الساعه بالفورميل ديال داسي ويزباغ كنحسبو بير شارج فوالا حسبنا كامله دونك هذا بير شارج كوريسبون ا شاك ديامتر وهذه اتش ام تي هي فوالا هي لا هوتور جيومتريك لا هوتور جيومتريك ديال ديك البوان اللي غيكون فيها الريزرفوار بلس لو بير تشارج بلس لا هوتور ديال بلس لا هوتور ديال الريزرفوار اللي بينا نديرو باغ اكزومبل حنا بينا نديرو واحد ريزرفوار ديال حنا ما نديروش ريزرفوار ما نديروش لا هوتور ديال نقول زعما نديرو غير لا جي ديال داك الريزرفوار اللي فين غيكون حتى لا ما قداتناش ديك الساعه لا هوتور زعما لا شارج ديال ما قداشناش ديك لا شارج اللي زعما كون دو بروفيتي في داك لو سيت عاد كنزيدو لا كنكبرو شويه لو ريزرفوار كوم كوا باش نوصلو لو ديرني ابوني زعما لو بلي ديفافورابل نوصلو واحد البريسيون ديال سوبيريور 25 متر هي 2.5 بار وهذاك الشيء اش كندير المهم اش ام تي هي اش جي لا هوتور جيومتريك بلس بير شارج بلس لا هوتور ديال سميتو ديال ديال ريزيرفوار فوالا لا بويسونس كنحسبوها بهاد الريلاسيون ملي كنحسبو لا بويسونس ديجا لا بويسونس اون فونكسيون ديال اش ام تي لينيرجي انويل كنضربو لا بويسونس فوا 365 جور فوا فوا شحال ساعه كنبومبيو في النهار في الليل في النهار حنا درنا هنا 10 دونك كتملتيبلي اون فا ملتيبلي دابا هادشي كامل لو نومبر دو اور بار جور et le nombre de jours par an غيخرج لينا لينيرجي انويل فوالا كنحسبوا لو كو دينيرجي انويل هادشي بالمليون دو درهم بون لي فوالا اللي بغا هاد الفيشي مي كونتاكت وانا غنصيفطو ليه لو كو دانفستيسمون هو ديجا هو 15000 fois la puissance 10 à la puissance moins 5 moins 6 10 à la puissance moins 6 هي باش نحولوه لمليون دو درهم دونك هادي لا ريغل اللي بغا هاد لا ريغل هادو هاد الطابلو دونك انا راه نقدر نعطيهم ليه فوالا جان عندي واحد سميتو عندي واحد باوربوينت نعطيه هذا ونعطيه هذا لو كو ديال جيني سيفيل هو 0,5% ديال l'investissement ديال الكو d'investissement coût de pièce spéciale déjà 1%, coût d'équipement هو 3% ديال l'investissement ديما و لو كو توتال دونتروتيان كنجمعو هادشي كاملو هذا هو كيتشمع هادشي كاملو اللي حسبنا جيني سيفيل و بياس سبيسيال و كيبمون كتحسب هادشي كاملو كنحسبو كو توتال دونتروتيان و عاد كنحسبو لو بري توتال دو ريزو هو هذا اللي حسبنا التوتال زائد الكو توتال ديال لي كوندويت وكنجمعهم كاملين كنجمعو هذا وفوالا هذا وكنضربوهم في 20 شنو هي 20 هو 20 طون هو لا ديوري ديال داك البروجي اللي بينا نديرو حيت حنا كنديرو بروجي واحد لوريزون 30 طون 40 طون 20 طون حسبناه وغنزيدو لينير ما كنضربوش في 20 حيت هو ديجا كوندويت كتشريها ما كتقولش راه 20 عام كتحطها ديالك كنجمعو الكو توتال مع هذا كيعطينا الكو توتال ديال الريزو كنجمعو في بطاط كنديرو هادشي لينير كامل بوغ كاع لي ديامتر كاملين كنشوفو شكون الصغير فيهم هنايا الا جينا نشوفو كنلقاو هذا هو الصغير دونك لو ديامتر لو بليز ايكونوميك في هاد لو بروجي ديالنا هو 400 بيان سور ماشي ديال هاد البروجي مي بور ان اوتر بروجي هو 6,51 مليون دو درهم الا شفتي هادشي كاملو كتلقى 400 هو لو بلي
le plus économique faire le projet. Voilà, c'est comme ça. La boîte c'était cadré, j'ai pas de problème. Oh, ça fait. Ah, voilà. En ce qui concerne عاوتاني قبل ما ندوزو الكور دو موديلاسيون هو هاد لا بومب راه كنديرو لا بومب مي اون دوا اوسي زعما ديمونسيوني هاد لاباش دو ريتونسيون حتى هي راه كدار هاد لاباش كنديمونسيونيها بهاد الفوليوم في تي كيساوي في ار فوا في فوليوم دو ريغولاسيون اون ميتر كيف تيتحسب لنا بحال هكا ان هو لو نومبر دو بومب بور فونكسيونمون دونك حنا كنتحكمو في لو نومبر دو بومب دابا باغ اكزومبل عندنا واحد كنمشيو دابا ديجا حنايا في البروجي ديالنا درنا واحد كيماش دخلت قبيله في الكور دو موديلاسيون ان ديامتر دي بي ديال 400 ولا اوتور 80 نتي غنشوفو لي كاتالوج ديال لي بومب كاملين اللي عندنا وكتشوازي زعما داك هاد لا بومب كي كوريسبوندون لهاد دي بي ديال 400 مع لا اوتور ديال 80 كتقلبي لي كاتالوج كتلقاه كتاخدي كاركتيرستيك ديالو فوالا وكتاخدي يا دو بومب يا تروا بومب سولون واش بغيتي لا شارج يعني غنديرو اون سيري بغيتي لي دي بي راه كنديرو اون باراليل فوالا كنديرو كيعطينا لي دي بي زعما بزاف المهم على حساب سميتو على حساب الفيناليتي ديال البومباج عندنا واش بينا لا شارج ولا بينا الدي بي و بيان سور الا خرجت لك بومب حدا راه كدير دوزيام بومب بور لو سيكور بيان سور فوالا كنحسبو حتى هو الفوليوم ديال لاباش هي اون ادوبتون في ار هو هذا المهم ماشي غنصيفطو حتى هو فوالا هادشي اللي يمكن لك دابا غندوزو لحاجه المهمه هي لا كور دو موديلاسيون الكور دو موديلاسيون هي انه on va créer une courbe de modulation باش نشوفو الريزو بوحدو courbe de modulation هي كتوري لينا l'évolution ديال لا كونسوماسيون durant واحد لا ديوري كون فيكس هي 48 اور ديال الريزو ديالنا في النهار بالليل كتعطينا واحد ليفولوسيون ديال بريسيون و دي بي في الريزو ديالنا on va créer واحد الكور دو موديلاسيون فوالا ان اكزومبل ديال كور دو موديلاسيون هنا بين minuit à 6 h كنديرو 07 المهم فوالا on va نشوفو 07 09 1.1 دونك قبل ما نمشيو هنا غنجيو بعدا لو طون pardon, option temps. Durée totale est 48 heures. On dirait 24 heures. 24 heures. L'intervalle de modulation on dirait 6 heures, mais 1 heure. 6 heures. Intervalle hydraulique 6 heures. Voilà. Un deuxième level, cours de modulation. Déjà qu'on est là 0,7. 1, pardon. 0,7. 0,9. 1,1. 0,8. Voilà. من minuit حتى 6 heures عندنا 0,7 من 6 heures حتى ميدي عندنا 0,9 ومن ميدي حتى 18 heures عندنا 1,1 ومن 18 heures حتى minuit عاوتاني عندنا 0,8 غنديرو accepter كون اون فا اوكي نديرو دو حيت ديجا تسمات لينا فوالا ملي كنلونسيو لا سيميلاسيون هذا باردون هذا اون فا سوبريمي هادي ديجا ما عندنا ما نديرو بها on va lancer la simulation. Voilà, la simulation a réussi. Pourquoi? حيت هو ديجا عندنا au cours ديال la journée la pression change. Déjà la pression change. Pardon. Donc l'heure de la journée, je sais pas, je me souviens. Voilà, la simulation a échoué à 2 heures du matin. Donc, tu voulais le niveau du réservoir est de 4 mètres. Il se vide. Donc, moi je fous le réservoir. Déjà,
niveau minimal نديرو ليه 1 متر، والنيفو مينيمال ديجا 15 فوالا. il suffit donc يعني لا كاباسيتي ديال سميتو ديال الريزرفوار ماشي ما ne se permet pas باش انه ياسوري ديك لاليمونطاسيون ديال الريزو. l'autonomie ديال الريزرفوار ne assure pas زعما داك distribution ديال l'eau. Ce qui fait on va augmenter la capacité ديال الريزرفوار de telle façon que هنا donc نديرو 50 متر الديامتر ديالو يعني 25 متر. اون جينيرال لي ريزرفوار في المغرب هنا ديك